ودعتك الله يا عيوني، يردون عنك يبعدون. يا حسين انا وحدي وغريب لا تخلوني. الموقف مو سهل بويا، الموقف مو سهل. ها لذلك زينب بعد هنا ودعت الحسين من على ظهر الناقة، بس هم ما شبعت وداع، تقول له وداعت الله رحت عنا اخويا يا اخو، وداعت الله يا حسين، وداعت الله رحت عنك خويا، عنك مشيت ولا شبعت وداع منك. تدري انت يا موالي، تدري، شيل راسك ابويا، شيل راسك. تدري بعد الناقة تمشي، الناقة مو واقفة ابويا، تمشي وزينب عليها واهل البيت ايضا كلهم على النياق، بس زينب عندها حاجة بعد، تقول له مر بي مر بي يا حاد الضعن عباس مر بي.